تعرفوا بلي انايا هو رئيس الحكومه، فهمتي ولا؟ يعجبكم الحال، ولكن ما عجبكم الحال ضرب راسو مع الحيط. خصكم تعرفوا بلي انا ملي جيت راه باغي نقضي على كلشي في les tox، باغي نقضي على الفساد. الى الميريكان عندهم سوبرمان وسبايدر مان وباتمان، انتم عندكم عند الاله بن كيران. خصكم تعرفوا باللي حنا حكومه صاحبي كتب مزيان، تقول لي n'importe quoi. حنا حكومة تنقروا عاد كنفكروا، حيت الا فكرنا باش نقروا غادي نخرجوا. كتب لي داك الشيء ما كان، الله يهديك. بوانو شي الزياده. خصكم تعرفوا باللي حنا اللي بغينا الزحام في الطوبيس باش تحسوا بالحنان والدفء، باش تفرقوا رزقكم مع بعضياتكم وكل واحد خارج يدو في جيب الاخر، فهمتي ولا لا؟ باش تحسوا في الطوبيس ب la chaleur humaine. نقولوا معايا la chaleur. خصكم تعرفوا باللي حنا حكومة عارفين شنو كنديروا وعارفين روسنا فين غاديين وعارفين فين جايين. ولهذا بغيت نقول لكم اليوم باللي هذا العام ما غيخصنا حتى خير. عندنا اللحم، عندنا الزرع، عندنا الزيت. نعم، هادشي خصني نقولو للشعب. انا ما كنهضرش على الشعب، كنهضر علينا حنا اللي في البرلمان اللي ما يخصنا حتى خير. الشعب يدبر راسو. خصكم تعرفوا باللي حنا ناس جينا باش نغيروا الوضعية ديالنا. وانا سولوني على قضية ديال الاعضاء ديالنا باش نبداو نعطيوهم في السبيطار اللي ما تعطي العضو ديالو، فانا قلت لهم ما كاين مشكل، غادي نعطيوكم اعضاء البرلمان كلهم. ومالك مع الحكومة؟ الحكومة تنحبها، الحكومة حنا هذه هي المسالة، السؤال اللي كيتطرح دائما. فخص تعرف بان الهدف ديالنا هو اننا كنضحكوا وتنحاولوا نبينوا الاوضاع ديالنا بطريقة النكتة. نحن نخاطب ونتكلم على مشاكلنا وما يدور في الشارع بطريقة فكاهيه جميلة جدا اللي ما فيهاش واحد الحقد او بالعكس فيها حب. انا جد سعيد ان العرض عجب الناس ولقيت الحمد لله، قدرت نعطي البسمة والفرحه للسكينه ديال الداخلة. شنو هي la TNT؟ هي la télévision nationale des tarés.